أمين السعيدي، مولود مع 1965، 19/4. نخدم حضرت حالة الشغل في حي رمانة تحت المنطقة الرابعة. كي جاي يسحبوا فيا للسبيطار بالكاميونة، الكاميونة زيد تعمل بيا accident. شرطة مرور وفرقة الأبحاث يجبدوني من الكاميونة، خذوا تاكسي. التاكسي زيد تعمل فيه حادث في باب شارل نيكول. ما نعرفش شنو اللي عملوا لي الداخل في السبيطار. هزوني باش ينقبولي يديه، زيد l'ambulance تعمل بيه حادث في حبيب ثامر في ال feu rouge. فقط بعد شهر و18 يوم. اي غيبوبة، مش نفايق بروحي، مش نفايق. وصلوا 25 طبيب بروفيسورات يعالجوا فيا وانا مش نفايق. بعد شهر و18 يوم فقط نلقى روحي راقد مع زوز موتى في ال service، يستنوا في الزيار اللي كي تخرج باش يخرجوه. انا راقد معاه، ولو نقلوني في فرش. كلموا الوالد، جاي الوالد باش يروح بيا. الطبيب قال له يا حاج هذا يهز روح بيه، يموت في الدار ما يموتش في السبيطار. مدقدق. رجعوني اليوم تغد بيك للسبيطار، زيد نرقد 12 يوم اخرين. 25 طبيب يعالجوا فيا لليوم من هذا، ما توقفوني. وليت نمشي ويرحم والديهم والمساج كل شيء. ابني قالوا هذايا يصير نرجعوا هذايا خلق جديد. قدمت قضية المحكمة الإدارية، جات جلسة، مشيت نلقى المحامي بتاع CNSS مركوز غادي. قالت المحكمة تمشي المحكمة، محكمة الناحية. زيد مشيت محكمة الناحية كيف كيف، بحيث البقعة اللي نمشي لها ونقدم فيها القضية نلقى شكون ما تعرف. مع زاد رقدت من بعد الجلسة، رقدت في السبيطار، زيد نضرب 6 أشهر أخرين. عاملين لي جراية 93 دينار، 93 دينار، فهمت؟ 93 دينار بالخمس سنين يزيدوا، بالخمس سنين. معناتها اثبات. دخل الثانوي 93 دينار، كل 5 سنين يزيدوا هكا 10,000، هكا 11,000، 12,000. من بعد في 2021 ولت 165، بعد في 23 ولت 176. سنة ما زادونيش يا حي 4 سنين أخرين، وكان عشتهم هذوما مش يعيشوا. الخدمة ما نخدمش هاك شاد ما نجمش، معناتها مدقدق لسان الإيرام كل شيء. أنا طالب يعاونوني ويزيدوني بترفيع الجراية، فهمني؟ وأهل الخير يعاونوني نخلص ديوني ويرحم والدين مش يعاون.